شاوها لك تبون، قالوا بلي هذا خاين وكذا وكذا، روح دخلوا الحبس، وبعد شهر شهرين تخرجوا ودير له عفو رئاسي وتقول له اسمح لي، وتقول له اسمح لي. بهدلتوا بينا، بهدلتوا بينا، هبطتوا خيشوم الجزائر، النيف تاع الجزائر هبطوه الله، ركعتوه. بنما، اكوادور، حاشا نعمة ربي. هذا نتيجة البطانة الفاسدة يا تبون اللي تحيط بيك. قلنا لك الوفد اللي عماك راهو يعمي فيك، عماوك في خالد درامي، عماوك في كمال داوود، عماوك في هذا صنصال، عماوك في قريع حسان، عماوك في كلش، وما زال يعموك، وما زال يعموك ويدخلوك في حيط اكثر من تدخل فيه. لان التصرف هذا الاسراء لا يقل بذاءة وحقارة وخطورة ورخص مما حدث مع خالد درامي وقاضي حسان. قاضي حسان رجعتوه.